اي شكد خطي، شكد خطي. اي يابا وحش السنين. افا يا حيف الله، بلا مزار ولا صحن وبلا بني. اي كون قبرك يا الحسن بالناصرية. الله الله. اي شكد خطية. اي يابا وحش السنين. افا يا حيف الله، بلا مزار ولا صحن وبلا بني. كون قبرك يا الحسن، يا الحسن بالناصري. والله تبكي الناصري، عيونها تنزف مرارة، ترابها اللي ينزف حضارة. انت شايف كربلة بيوم الزيارة، ابن حيدر علي ومالك مزار، وعدنا سيد جابر بقبة ومنارة. الله الله. كون قبرك يا الحسن بالناصري. خاب قالوا لك خبيثة، والله بيضة قلوبهن، بيضة قلوبهن. اسأل الحبوبة عنه، شيعة كنه، واكبر جامع بذي قار قبة جامع السنة، لأن بيضة قلوبهن. خاب قالوا لك خبيثة. نعم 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 نعم، عسر الناصرية، عسر الناصرية وما تمض بيها السنون. ولاية صعبة الناصرية، ولاية صعبة الناصرية، تغدت بحلق السجون. ولاية توجع خشم سمرة الناصرية، خشم سمرة الناصرية وشتموها، الشتموها بضالة ما يستعون. الله الله. الناصرية عيال ابوك، عيال ابوك وشتموها. انت شعندك بحكي ما يستعون؟ الناصرية ولايتك، ولايتك كتبت شعارك. انت لا ولاية ولا خلافة ولا إمارة لغيرك وغير الحسين، ولا حمل من غير حملك حملته. سنين تطلق ابو سنين العجاب ويا صبرها لصبرته. كم يزيد اللي صار وقفت ثبته، وكم عظم ريس، عظم ريس صعب بس بلعته، وكم عزيز اللي راح مارد بالحلم سب الحكومة، وراح من تقرير مرته، من تقرير مرته الكتبته. الله الله. قبرك، كون قبرك يا الحسن بالناصري. ولو ما يرجع بعد ذاك الزمن، بس هي منوة يجي ويسويها الله، وبخت ابوك وصايم برمضان وافتر بالصحن، ومن ارد لاهلي اقلهم والله بابا اليوم شو مالي خلق وبراسي حسبه ورحت ازور، حتى قل لاهلي كنت يم الحسن. الله الله. حفظ الله، بلا مزار ولا صحن وبلا بني. يم الفدوه يروح لك ذاك الوطن. الله. يروح لك ذاك الوطن. الله.